السلام عليكم اخواني اخواتي، une nouvelle vidéo. Donc خاوتي، حبيت نجوز برك un message، ان شاء الله يلحق برك. خاوتي، يعني كاين واحد العباد راهم يفيلميو الناس في البحر، مش عارف يحطوهم في الفيسبوك. راكم تشوفوا، راكم على بالكم هذيك مش عارف الجياحه تاع مدير البحر وكذا وما نعرف التمسخير تاعهم. هادو c'est des gamins اللي راهم يفيلميو في الناس هكا. والله ما حق عليكم خاوتي. زعما انت كي راك تفيلمي في الناس، زعما شغل انت هارب هكذا، هارب عليهم، زعما هذوك اللي راك تفيلميهم انت quoi va ولا كيفاه؟ كاينه حاجة لازم نفهموها، باللي كما تدين تدان. دير مليح في بالك باللي اليوم راك صورت واحد ولا بارطاجيتي فوتو على واحد باش تضحك على خوك، دير مليح في بالك باللي ممكن غدوه من غدوه يجي يفيلميوك هكا ويضحكوا عليك الناس. كما تدين تدان، soit تجي فيك ولا تجي في اختك ولا في خوك ولا في باباك ولا في جدك ولا ما باليش انا. دير مليح في بالك باللي في الدول المتقدمة يقدر حتى يديبوزيو بكم plainte، هادو العباد هادوما اللي راهم يفيلميو في الناس sans autorisation، sans حتى حاجة هكذا. زيد بزياده، ماشي غير هاد العباد اللي راهم يفيلمي، حبيت نجوز même message للناس اللي راهم يبارطاجيو des photos على partager انت des photos، partager des photos على ناس ما تعرفهم على بالك حتى حاجة وتضحك عليه، زعما comme quoi انت هارب عليه ولا كيفاش. هي c'est pas هذا خوك هذا في الاسلام c'est pas possible تحكم دير زعما فوتو، ترفد فوتو هكا ما تعرفش même هذاك العبد، ترفدو تقول لهم هذا ليك شو لابس، ها شو داير هذا. C'est pas possible. ما كاش منعبك في الدول حتى في اكو تمدو une mauvaise image على البلاد. الحقيقة نتوما اللي راكم تكسروا في ال tourisme في الجزائر، parce que انا jamais شفت عباد كيما نقولوا زعما في تونس ولا في المغرب ما يضحكوش كامل على بعضهم. ايش عارف، احنا في الجزائر تلبس عفسه ما على باليش انايا، تلبس عفسه يضحكوا عليك comme quoi شغل هما هاربين وانت كافي ولا. C'est pas possible. دوكا الا كانت اللبسه محترمه معليش، بصح autrement واش هاد التمسخير هذا تاعكم؟ الله يهديكم. على كل الاحوال، تفيلميو الناس sans autorisation، تضحكوا عليهم comme quoi شغل ماهوش خاوتكم. عيب والله غير عيب. دير مليح في بالي بلي كما تدين تدان، يجي نهار وين يفيلميوك هكذا، يفيلميوك soit انت ولا يحكموا اش عارف انا خوك ولا اختك ولا يفيلميوها ولا باباك ولا جدك ولا ما على باليش انا ويضحكوا عليها. كما تدين تدان. هاد العباد اللي راهم يفيلميو الناس في البحر، d'abord حرام عليكم parce que راكم تمسخروا بخاوتكم. Deuxième des choses، ما عندكمش l'autorisation. في الدول المتقدمة ils sont capables يديبوزيو بكم plainte tranquille، direct يديبوزي بك plainte وتخلصها وكلش. على كل احوال، bon ربي يهدينا كامل، ربي يهدي الجماعة هذه اللي راهم يبارطاجيو des photos على الناس في البحر هكذا. هذا ما كان خاوتي، حبيت برك نجوز هذا ال message، j'espère يكون جاز. السلام عليكم.